Ambiance FM، الموجة اللي تزهيك، الموجة اللي تزهيك. اول حاجة نشكر النادي الرياضي الهلالي على المردود اللي قدمه. حضرنا تحضير عادي كيف المباريات الكل، نخدموا على رواحنا، نحاولوا في les entraînements نتاعنا نحاولوا نصلحوا الاغلاط نتاعنا. كل مرة تطلع لنا حاجات في ال défense ولا في l'attaque نحاولوا نخدموا عليها جمعه كامله. ما حضرناش تحضير خاص للنادي الرياضي الهلالي، نحضروا في ماتشاتنا الكل بنفس الطريقه، والهدف نتاعنا انه كل ماتش ناخذوا منه 3 points ونمشيو للماتش اللي من بعد. يعني كي وفينا ال mi-temps الاول فارق 5 اهداف ودخلنا deuxième l'entame تاع deuxième mi-temps، دخلنا بالباهي وهزينا ال score حتى ل7 اهداف ونلعبوا مرتاحين. ما فماش علاش اللاعبين معناها يدخلوا بعضهم ولا يعملوا يخرجوا des 2 minutes gratuits وكل هذا. علاش؟ معناها حبيت نكملوا بنفس ال rythme، بنفس التركيز، ما نقعدوش في كل ماتش معناها نتغصروا soi-disant بلغه الكره، ويرجع score من 7 و 8 points يرجع ل 3 points ولا 4 points ولا 5 points، وندخلوا في تسرع وندخلوا في حاجات gratuits. معناها normalement الشيء هذا يلزمنا نتعلموه من ماتش بعد ماتش. ان شاء الله بالوقت، ان شاء الله باللحمه، ان شاء الله بالوقت وبالخدمه نصلحوا الناحية هذه. تو ثاني ماتش على التوالي نكونوا رابحين 7 و8 نقاط فارق ونسمحوا للفريق المنافس باش يرجع لنا لحد 5 ولا 4 نقاط. هذا اللي خلاني تنرفزت شوية على اللاعبين بتاعي، mais في الاخر نشكرهم، هما اللي تعبوا، هما اللي ركزوا، هما اللي جابوا الربح. المجهود والشكر الكل ليهم هما. معناها انا بالنسبة لي نخدم في خدمتي، مطالب اني نركز كل جمعه ونخدم في ال terrain، في l'entraînement، في les matchs، والباقي كل توفيق من عند الله. الشكر لكل اللاعبين. اللي كان ينقصنا في الجولات الاولى هو الانسجام. الانسجام قاعد يتكون من جمعه لجمعه ب les entraînements، اللحمة بين الاولاد، vestiaire هم باهي، vestiaire هم نظيف كيما نقول اني، الجو في l'entraînement جو يشجع. اللحمة هذيك قاعدة تتكون من جمعه لجمعه، و c'est pour cela معناها كيما نقولوا جاء الربح الثاني، وبحول الله ان شاء الله ماشيين في نسق تصاعدي وماناش باش نساوموا في المراتب الاولى والمرتبة الاولى plutôt. وبحول الله مازال برشا انتصارات جايين في الثنيه. حاجة برك، الفريق هذا باهي، العناصر هايلين الموجودين، ناس تخدم، ناس تتعب في l'entraînement. اللحمة تتكون من جمعه لجمعه، بكل l'entraînement تتكون، تزيد تلحم، الاولاد يلحموا مع بعضهم، وان شاء الله فما كان الخير ان شاء الله. Ambiance FM، الموجة اللي تزهيك.